الدخلة الاولى، شوف الدراري، الدخلة الاولى على اليمين، شتيها صافي. الدخلة الاولى على اليمين، نقطعوا l'autoroute من الفوق، غندخلوا على اليمين عاوتاني، صافي حنا وصلنا عندنا. صافي سير تسوق اصاحبي. وسير حنا غاديين. صالي موطار معكم موشي بايكر في فيديو جديد. اليوم واحد الفيديو spécial spécial ديال بصح. اليوم الى عقلتوا على هاد الدري هذا اللي في هاد الفيديو وغيبان لكم دابا هنا، غتكونوا عقلتوا عليه. تبارك الله، عرفتي شحال من واحد تعاطف معاه وشحال من واحد صيفط لي des messages لا في تيك توك لا في الانستغرام لا في فيسبوك، اللهم بارك. لا الانستغرام تقريبا راه ضرب شي 400 الف وشي حاجة، في فيسبوك شي والله ما عقلتش 200 الف وشي حاجة، تيك توك شي 100 الف وشي حاجة، والله ما عقلتش. المهم نبين لكم هنايا اليوم غادي عنده باش نفرحوه وباش نهزوه في موطور ان شاء الله، وباش نضربوا به دويره يتسارى معنا وشوف الاجواء ديال les motards كيفاش كيدوزو. شي حاجة زوينة في هذا الفيديو، بقاو معايا في هذا الفيديو، اللهم يسر. وحنا راه قراب ليه، يلاه وصلنا لهاد البلاصة هادي، عيطنا للوالد ديالو. يا بسم الله، قلت لكم عيطنا للوالده ديالو، قالت لنا صافي انا كنتسنى فيكم، حيت مو مسكينه صيفطات لي message في الانستغرام، قالت لي الام ديال طه بغيتك تجي عنده وتفرحو. وحتى انا الصراحة انا قلت لها، قلت لها بغيت نجي عنده ونفرحو ونضرب مع فيديو في الموطور وحس بالموطور، حيت حتى حنا دزنا في هادشي اللي غيدوز فيه الدري، حتى حنا دزنا فيه في صغرنا، راه اي واحد داز فيه، راه مسالة عادي، مسالة عادي انسان يشوف موطور يعجبو، خصوصا موطور كبير. والحمد لله داكشي اللي ما داروش لينا الناس نديرو ليه حنايا، حيت حنا في صغرنا راه ما كانش كيعقل علينا شي واحد الصراحة، شي واحد ما كان كيعقل علينا. المهم اليوم غادي معنا الاخ ديالنا سوزوكي G6R sportive 750، غادا معنا الهوندا هورنيت هما مورايا، السي مهدي الزريرق مول الهوندا هورنيت الزريرق، غادي معنا مول هوندا هورنيت السي امين الكحيحل حتى هو غادي معنا. وحنا غاديين عنده كاملين نفرحوه وصافي، وغيعجبوه الحال الصراحة في هذا الفيديو، غيعجبوه الحال بزاف، انا حاسس بيه غيعجبو الحال. وتم راه فرحات بزاف، وحتى انا فرحت والله العظيم الا فرحت، خصوصا اللي فرحوني بزاف هما الناس اللي صيفطوا لي les commentaires، كاين اللي كي commenter les positifs، كاين اللي négatif، كل واحد شنو تيقول. تيقول لك لا خطر عليه، لا الموطور، تيقول كنا ركبتي معاك، كنا هادي كنا هادي. هذيك الساعة كنا غادي نشاد l'autoroute، ما يمكنش نركبوا معانا. وكيفاش راه عاودت لكم في الفيديو الاول كيفاش وقعت تعرفنا على هذا السيد هذا مسكين، غير الدري صاحبي طاح لي التليفون في l'autoroute، جاوب ديك قلب معاه لقى لي التليفون ديالو، صافي بقى مسكين في ذاك الفيديو، بقى واقف حدانا، بقى كيتصور معنا هادي. فاش كنا غنمشيو بقى كيشوف ديك الشوفات، هذيك الشوفات ضروني في خاطري انا والله العظيم ضروني في خاطري. قلت ضروري خصني الدراري قبل ما يصيفطوا لي les commentaires والدراري والناس والله العظيم الا بزاف، والله دابا كندوي معاكم وداكشي حاس بيه انا. انا قربنا للبلاصه فين كاين هو، هاي الام ديالو كتعيط لينا، راهي شافتنا باش فرح مسكينه. دابا ندوزو من هنا يا خالتي، بارك هنا ولا هنا بحال بحال. السلام عليكم، كي دايرة خالتي؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. الله كلشي بخير بعدا، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ وليدك لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ الحمد لله ربي يخليك. والله لا بخير الحمد لله، كلشي بخير اخالتي. اهلا، كي داير؟ لاباس عليك؟ مزيان. السلام عليكم. ناشط وهذاك كلشي بخير بعدا؟ هانيين؟ الحمد لله. بعدا ال localisation وصلت حتى للبلاصه بعدا راه مزيان. الله يسخر. اللهم امين. لا لا بخير، انا جبت ليه صحابي شامة ربع اخرين. السلام عليكم حاجة، كي دايرة؟ بخير؟ بخير مزيان الحمد لله. حتى فرح شي جابو جا كيجري عندنا قال لنا التليفون، ها هو التليفون، ها هو التليفون. واخويا ربينا ولادنا على الصدق الحمد لله. اللهم لك الحمد. راكب معايا صافي، اللي بغيتي. هذا ايوب هو انا. ايوا انا ايوب، الله يخليك الله يحفظك. صافي حنا نمشيو محمديه نضربوا دويره تما كذا نتقهواو ونجيبوا عاوتاني. اللهم يسر، الله يحفظك الله يحفظك، اللهم امين. ضروري شد في البلاصة هذه ضروري. ما تخاف والو، اللهم امين. شد هنايا وصف، فهمتي، ارتاح مع راسك. ضرك البرد هذه هو دابا بحال هكا باش تطلعها. باش تسمح ليا شد لك هذه. الله يحفظك. يا بسم الله. شوف تبارك الله الدراري شحال فرحانين، فرحانين ديال بصح والله العظيم. هادشي كاع الدوار كيشوف فيهم دابا. وحنا ان شاء الله الوجهة المحمدية، غادي نرجعوا المحمدية، نجلسوا مع الدري، نتحاوروا معاه، نهضروا معاه، نضحكوا معاه، نبقاو مع هاد العشية ونعاودوا نرجعوا عاوتاني للدار. شنو غنديروا؟ الدراري الصغار تما مساكن فرحوا فاش شافوه غادي راكب، صحابو تما قالوا لي طه طه. والله الا واحد الاحساس زوين انك تفرح شي واحد، والله بزاف. سيري بيه شوية نشوف اش غايدير. كاين شوية لي ضوضان، شوية الحفارين باش راه يحس شي حاجة مشكل دابا. ايوا اليوم غادي يسمع الاصوات الغريبة والعجيبه والممتعه. انا حاسس بيه فرحان، والله الا فرحان، حاسس بيه. اصحاب تيك توك وصحاب الانستغرام وصحاب الفيسبوك كتقول لي ركبوا ركبوا، ها هو راكب، ها راكب معانا وفرحان دابا. اش باغي مازال؟ يلاه شي حاجة اخرى، راه يقول لي شي حاجة اخرى نديرها لكم حتى يلاه هضروا. الحمد لله على كل حال. غادي نمشي ندخل به شوية في l'autoroute، نطلعوا لي شوية الادرينالين، شوية الخلعة. برك كنحس بها راجلي كيقفقفو دابا. وشد مزيان. بزاف بزاف بزاف، طايله بزاف، اللهم بارك. تحية للشرطة. باش حسيتي دابا في l'autoroute؟ باش حسيتي في l'autoroute؟ خيال علمي. ياك داكشي ماكش كاع كتوقع داكشي. الخلعة شدات شوية، الخلعة شوية، الفرحة شوية، قلبك لداخل كي ها. ايوا مزيان هادشي اللي بغينا نفرحوك والله. ما عرفتش شوف. كما وعدناكم الاخوان، اليوم حاضر معنا واحد الشخص اللي محبوب على الدراري ديال الانستغرام وعلى التيك توك وعلى الفيسبوك، واللي دار ضجه مؤخرا وتعرفوا عليه، تعرفوا مع بزاف الناس. عشيري. عشيرك اللي لقى لي التليفون. لقى التليفون ديال السيد هذا. هو التليفون اللي ها هو نوري ليهم، ها هو التليفون ديالو. الشيء قال لي ف l'autoroute بسبب الدري السي طه معنا اليوم. اكبر هذا التليفون ديالك. واليوم خارجين مع الدراري، كاين السي مهدي، السي امين، السي انس، ايوب موشي بايكر، السي طه حتى هو معنا، جالسين اليوم في محمديه مطاوين ضاحكين ناشطين. المهم السؤال الوحيد بغا نسول طه هو انه كيفاش جاك الحلاوة ديال الموتور وانت راكب معايا وديك السرعة في l'autoroute، المهم كيفاش الاحساس، كيفاش حسيت؟ شنو نعرف؟ بالمتعة والله يسلمك، بالمتعة بزاف. هذاك الشيء اللي ما حلمتوش اننا نكون معاه. ياك؟ شي حاجة مشكل زوينة. مشكل. أدرينالين كيطلع. والبرد. داك الجهد كيرجعك اللور، كتقول ناري غنطيحو ناري غنتقلو. راه بصح الدراري والله العظيم الاحساس في كذا. انا اول مرة فاش ركبت انا في الموتور ركبت مع واحد الدري صديق ديالي اللور، راه كسيره بيا واحد 100 ما 120 في السرعة، كنحس براسي الخلع، كنقول لي صافي بس بس بس. والله العظيم الاحساس في كذا. وضح للدراري علاش مشينا عند حيت حنا بهذاك الفيديو انا بدار الجيب، حيت الشوف فاش كيشوف هذاك الحب كتحس به كيبغي الموتور، فهمتيني؟ فاش كنشوف انا وكذا علاش فاش صيفطتي لي audio قلت لي غنمشيو طنطا، قلت لك انا معاك أصاحبي. يلا بصح حيت انت هو فرح الصراحة والله. والله انا فاش كنت صغير كيبان لي فهمتيني شي واحد دايز الموتور كنقول شي حاجة، فهمتيني؟ يعني الموتور كان كيبان لي راه بزاف ديال حاجة خيالية زعما، ما تقدرش تقرب يعني لها كاع. فاش انا ديك الشوفه تخيلت راسي انا فاش كنت صغير، واخا انا راه باقي صغير ماشي كبير، فهمتيني؟ يعني فاش داك الديكور قلت لي الصاد يلا، فهمتيني؟ قلت لك فين ما كنمشيو عنده ما عندناش المشكل. قلت الامين قال لي يلا، قلت الدري انس هو قال لي يلا مرحبا، عجبهم الحال والله العظيم الا عجبهم الحال في الفكرة هذه الصراحة. حنا راه داك الحب ديالو ديال الموتور هادشي علاش اصلا كنا نتمناو نمشيو عنده. هذا هو ال plan، كنا فهمتيني كنشوفوا داك الموتور كيدوز كندوز CBR CBR، واو تبارك الله، كنبداو ديك تبارك الله كيدوز شي موتور كنبداو واو الحمد لله، فهمتيني؟ الحمد لله، فهمتيني؟ الحمد لله تحقق. وشي راه حتى القضية ما كتحقق شي حاجة كتجيك عادية، كتبقاش مازال تقول واو هذيك عندك موطور صافي راه وصلتي ليه، كتقول باغي حاجة اخرى، كتبغي حاجة ملي اخرى. كتريح وكتشوف موتورك وكتفكر راسك كي كنتي كتحس بها. ماشي كي كنتي راه الحمد لله كنتي مزيان، ولكن كان عندك حلم داك الموتور. oui زعما كي كنتي كتفكر داك الموتور يكون عندك، هذا هو ال plan. في الاخر تيكون عندك كيولي عندك، كتقول الحمد لله. كتشوف شي دري صغير، علاش كنضحكوا وكنفرحوا باش كبرنا شي دري صغير كتشوف، يعني كتفكر راسك، فهمتيني؟ يعني ديما كتبقى ترجع على تفكرت كما كنتي. وكاينين عاوتاني شي موطار الله يهديهم فيهم العياط، فهمتيني؟ كيشوف شي دري صغير كيبقى، فهمتيني؟ حنا لا، انا كيبان لي بعدا دري صغير كنفرح، انا ما كنكرهوش شي نتساور مع دار ركبوا معايا ما عنديش مشكل، ركبوا معايا نمشي ندير بيه دوره ما بغاو نجيب، فهمتي؟ داكشي كيبقى كما كتشوف راسك كما كتشوف واحد الناس اخر. المهم احسن حاجة دوزنا اليوم وفرحنا السي طه، وان شاء الله فرحوا بزاف ديال الدراري ان شاء الله. حيت شحال من ان شاء واحد الله يخدم ويدير الموتور ديالو ويفرح. عندك كاين دير موطور. كاملين حنا خدمنا عليهم باش تعرف كاين شي واحد والله العظيم الا انا شي انا اقسم بالله الا كنقول لكم شي سنين ديال الخدمة، راه ماشي غير شو خديت سوزوكي GSX-R، راه بديتها بالصانيا ال chinois، خديت البينيلي 150، خديت ال MT 07، خديت الكوازاكي Z 750، ماشي زعما غير جيت وخديت سوزوكي، والحمد لله وصلنا داكشي اللي بغينا. الدراري تما كذا كنبداو تما ب 50 بسكوتر وغاديين طالعين بشوية كلشي. اول موتور عندي هو النيترو. النيترو، انا اول موتور عندي هو ال MBK scooter. انا النيترو ديال هذا. انا النيترو كي سكوتر. انا النيترو كي كلشي دوز سكوتر كلشي. ماشي هي اللي هرستني من ظهري، تهرس من ظهري واخا فاش تهرس كنت كنقول صافي يعني موتور صافي سالينا، صحيت غير صحيت وليت كنخرج شوية شي موتور عاوتاني. طلقت على الدار الله يسمح لي. خديت موطور نقول لهم مع الدار، مع الدار. قلت لهم غناخذ موطور غير باش نبيع ونشري. صافي خديت موطور، مشيت شريت راسي فلوس، شريتو حطيتو. هما فاش شافوا الموطور بداو عليا عاوتاني ترجع الموطور. قلت عليهم لا، قلت لهم هذا الموطور انا خديتو غير باش نشري ونعاود نبيع، نشري ونعاود نبيع، نديرها تجاره. شريتو وكنقول لك باقي مضروب في ظهري. خرجت المرة الاولى بالسلته، جبت دويره، كنقول ديك الساعة بدا كيرجع لي ديك النفس ديال الموطور، فهمتيني؟ يعني الموطور فاش كتركب فيه، الا كنتي الموطور ولفتيه، فاش كتخرجو، فهمتي، فاش كتخرجو عاوتاني راك كتحس بشي حوايج راه ما يمكنش أصلا. خويا راه كيعجبك الحال بصح. حتى واحد النهار كنت مريض الساط وغبرت على موطور، خرجته، اقسم بربي اللي كاع ما تنساش ليا، ركبت ما غير ندير ديك الله، عرفتي واحد الراحه. اللي كان معكم في هذا الفيديو، بغينا نطولوا عليكم بزاف، بغينا يكون زعما فيديو خفيف ظريف، خفيف على قلبكم. المهم كان معكم موشي باكر، كان معكم les motards ديالنا والسي طه. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. Peace. السلام عليكم.